السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معكم في فيديو جديد كالعادة. بغيت نشكر بزاف البنات جدادات اللي التحقوا بيا، شكر خاص ونتمنى تعجبكم العائلة ديالتي وتبقاو دائما معايا ومسانديني. فيديو ديال اليوم الجزء الثاني من تحضيرات رمضان اللي غادي نبدا فيه ان شاء الله بتحضيرات ديال البريوات وديال السيجار معمرين. هنايا البنات العقده الاولى اللي غنحتاجوها هي ديال البريوات، وغنحتاجو تقريبا ربعه ديال المشماش مجفف. غادي ندير معاه تقريبا واحد 100 غرام ديال السكر، ونديرو غير يبدا يغلى ونحيدو من فوق العافيه. نشفو هكذا مزيان ونديرو في واحد الطحانه باش نطحنو مزيان مع تقريبا واحد 3 ساشيات ديال المذاق ديال الزهر. الا بغيتو تقدروا تزيدوا غير الماء الزهر العادي عندكم. انا ما بغيتش نديرو، درت غير هاد السكر ديالو. هنايا درت معاه واحد 5 المعالق صغارين ديال السكر سنيده. بالمناسبه بزاف سولتوني على هذوك المنظمات، راهم موجودين كيتباعوا فيما كاينين في كارفور، كاينين الناس اللي كيبيعوا الماعن، زعما راهم موجودين تقدروا تلقاهم، حتى الاثمنه ديالهم راها مناسبه جدا. هذه هي العقده وجدتها. تما عندي اللوز ولا كاجو محمرين غير في الفران ومطحونين، يعني طحانه عاديه ماشي مقليين، غير محمرين. نتوما تقدروا ديروا غير اللوز ولا تقدروا ديروا غير كاوكاو، كيبقى اختياري. هنايا درت انا لاكاجو واللوز، خلطتهم مزيان مع داك المشماش وبديت كنكورهم في كويرات صغيورين باش ما يجونيش دوك البريوات ديالي كبار. درت غير كرات هكا صغارين، جبت قطعت الورقه البسطيله هكا سماطر رقيقين وبديت في اللف ديالها. بالنسبه للف البنات راهو سهل جدا، يعني كتديريها تطوي واحد المثلث وكتبقاي غاديه بين اليمين للشمال، من اليمين للشمال. نتمنى راه يكون واضح لكم هكذا في الفيديو، يعني سهله بزاف. بالمناسبه راه ما بقاتش في رمضان شنو وجدنا ليه، ولا غير الاحساس ديال انك تحسي راه رمضان كاين. اهم حاجه في الشعائر الدينيه ديالته، يعني تصلي، تدعي الله، تحفظي القران، يعني ديري شي حاجه اللي تخليك مزيانه مع الله سبحانه وتعالى. هذه من بين القوسين. ونعاودو نكملوا البريوات ديالنا. صافي البنات، الطي ديالها ساهل كيف هو في الفيديو، يعني بسيط بزاف. هنا كتديري واحد لاباغاي بالدقيق والماء، يعني واحد الخليط ديال العجين كتديها، يعني بسيطه سهله ما فيهاش بزاف ديال المعاناه. نفس الشيء السيجار درتو مثلث وطويت ليه، عمرته بواحد الحشوه، غير هاد الحشوه غير لاكاجو واللوز بوحدهم مطحونين، زدت عليهم غير شويه ديال الماء الزهر وصافي. يعني حركتهم مزيان وتنعمر بهم بحال شكل بقلاوه. كنطوي داك المثلث على جوج، ومن بعد كنعمرو بديك لاباغي هكا، ما فيهاش لا مشماش لا حتى حاجه، درتها سامبل. الا بغيتو تعرفوا لي ديتاي ديالها راه غتلقاو، تقدروا تزيدوا عليها الزنجلان، انا هاد المره ما زدتش عليها الزنجلان. دزت للتحضيرات الثانيين، مشيت قليت البريوات ديالي وساليتهم، ودزت باش نصايب الحمص. ما كنستوكيش بزاف، لان انا ماشي داك النوع اللي كيبقى يعمر الكونجيلاتور بزاف د الحاجات، يعني كنحاول ندير شويه من الحاجه وصافي. خصوصا ما عنديش الكونجيلاتور الكبير، عندي غير كونجيلاتور ديال الثلاجه، فما تنبغيش نضغط عليه اكثر من القياس. هنا درت فيه غير شويه ديال الحمص، غندير شويه ديال القزبر والمعنوس والطماطم، هما اللي استعملت. بالنسبه الحاجات كتبقى عندك طريه، مثلا الحمص واخا الا كونجليتي كنكونجلي بحال هكا، كنجبد منه واحد الكميه اللي انا كنبغي نحتاجها باش كنفسخها وصافي، يعني ما كنبقاش نبرص راسي معها. البنات صدقوني اللي مازال ما شراتش هاد لاباري تمشي تاخذها، راها كتسهل لك واحد المأموريه بزاف. اللحم تطحنو، الدجاج تطحنو، بيبي تطحنو، القزبور تطحنو، اي حاجه درتوها غير لا تكنيك ديالها فاش تكونوا كطحنوا بها، ما تبقاوش توركوا عليها زعما نيت. لا، ضربي الضربه الاولى، الثانيه، الثالثه، وكتبقاي غاديه بحال هكا كل 30 سكوند، كل 30 ثانيه كتحيدي يديك كتعاودي تضربي. صراحه كتسهل المأموريه بزاف. القزبر راه تطردو منيل، كلشي كتردو منيل على حقه وطريقه. صافي هنايا غادي نجمع الطماطم ديالي، غير قشرتها. تقدروا ديروها في الماء الطايب ياكو وتهزوها، كتهز الجلفه ديالها
بسهوله، اولا تقشروها بحال هكا. انا بغيت نختصر، ما فيهاش اللي بقيت نتسنى فيها حتى طيب وهذا، يعني وقفت عليها دغيا بالزربه، قشرتها ولحتها في لاباغي، طحنات وعمرتها في الميكا وسديت عليها طرقتها. كي قلت لكم كاينين واحد الناس اللي كيديروا مع القزبور، كيديروا مع الحمص، وكيديروا مع كلشي ديك العطريه اللي كيديروا. انا لا كنفضل نخليها بحال هكذا باش نقدر نستعملها في عده استعمالات، يعني كنجبد داكشي اللي بغيت وصافي. صافي البنات، هادو كانوا التحضيرات اللي انا درتهم في الجزء الثاني، يعني دوزتهم لكم بعجاله، يعني باختصار. هادو هما البريوات ديالي، زوقتهم باللوز وبلا كاجو. كيف قلت لكم درتهم غير باللوز، وزوقتهم باللوز ولا كاجو وصافي، حطيتهم بحال هكذا. باين ليا غناكلهم قبل ما يوصل رمضان. انا ماشي داك النوع اللي ما كيتسناش، ما كنقدرش نصبر على الحاجه، فكنستمتع بها في ديك الوقيته. وما عرفتش واش نتوما بحالي ولا لا. انا حطيت البريريت ديالي، حطيت الكيسان ديالي، ووجدت بعض الادعيه اللي واحد المتتبعه منكم قالت لي واحد الفكره وعجبتني بزاف، ونتمنى حتى نتوما تطبقوها لانها فريمون مفيده بزاف. هنايا درت بعض الادعيه، من بينهم الدعاء الاول ديال اليوم الاول في رمضان، من الاستغفار ودعاء سيد الاستغفار. المهم هاد بعض الادعيه اللي بقاو قدامي باش وقت ما لمحتهم نتفكرهم نقولهم، يعني وانا خدامه في الكوزينه انا تنشوف فيهم وانا كنديرهم. مازال غادي نزيد الصوره اللي انا واصله فيها في المراجعه ديال حفظ القران، فحتى هي غادي نحطها تماك. يعني اون فوا نقرب نشوف الصوره اللي وصلت لها هي اللي غننزلها تماك، باش واخا تكوني في الكوزينه تقدري تراجعي، تقدري تحفظي، تقدري شوفوا البنات راه حتى حاجه ما صعيبه. اللي كيبان ليه حفظ القران من الاشياء الصعبه، بالعكس والله العظيم من اسهل الاشياء اللي كنت كنديرهم. كنت في واحد الجمعيه كنت مستمتعه. للاسف مع المرض وكورونا ولينا كنديروا الدراسه غير عن بعد. صراحه كانت من اجمل الاوقات هي فاش كنتجمع تما مع البنات ومع الاخوات، كنبداو نحفظوا واحد الجو ما شاء الله اكثر من رائع. فنتمنوا نتوما البنات ديروا هذه القضيه، اما تلصقوا هاد العيبات في البوطاجي ديالكم، ولا تلصقوهم في الثلاجه ديالكم، ولا تلصقوهم في البلاصه اللي نتوما كتوقفوا فيها بزاف، باش تستافدوا منهم وانكم ديروهم قبال عينيكم وتبقاو كتشوفوا فيهم، تقيلوا تشوفوا فيهم في ديك الوقيته، وكتبقاو او ميم طون كتراجعوا وما كيمشيش لكم الوقت ديالكم غير هكذاك. وتنتوما الا كانت عندكم شي فكره هكذا زوينه تبارطاجي بها معنا او مع الاخوات باش نستافدوا منها جميع، كل وحده تكتب لنا في كومونتير شنو هي الحاجه اللي كديرها وكتجي كتعاون بها راسها مثلا في الكوزينه وهي واقفه. شنو الاشياء اللي كدير، اولا شنو حوايج اللي كديرهم باش كتسهلوا عليكم الحفظ ديال شي حاجه، اولا شنو هما الاشياء اللي كديروا باش كتربحوا الوقت، باش ما تقيلوش بزاف في الكوزينه. فكل وحده تعطينا شي حيله هي كديرها وكتنفعها في رمضان، كتجيها يعني شي حاجه اللي هي براتيك. صراحه هذه الفكره ديال هذه البنت هذه ديال انها تلصق الادعيه قبال عينيها شي حاجه اللي زوينه، وما كرهتش كل وحده فينا ديرها باش هكذا ما تنسايش ديري الاذكار ديالك كنتي واقفه في الكوزينه، ما تنسايش. على هادشي البنات غنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. نتمنى ان هاد الفيديو تكون عجباتكم ونالت الاستحسان ديالكم، تكونوا استفدتوا منها ولو بالقليل. الا كانت هاد الفيديو عجباتكم فبارطاجيوها، خليو لي لايك وتعليق علاش لا. شكرا بزاف من جديد لانضمامكم للقناه، ونتمنى تدعموني دائما وابدا. على هادشي غنقول لكم السلام عليكم. اختكم سمية، احبكم في الله.